بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسوله الكريم. سلام الله عليكم غالياتي. اليوم جبت لكم وصفة جد مفيدة. هذا يعني وقتها اللي هي يعني تقضي لك على السعال. إذا عندك سعال ولا عندك يعني الحلق تاعك يحرق، هذه الوصفة بربي إن شاء الله يعني تكون فيها نتيجة. أتمنى أنكم تجربوها. أنا جبت كما راكم تشوفوا هذا البرتقال ولا تشينا كما نقولوا لها. نقطع لها هذاك الرأس تاعها من الفوق بهذا الشكل البنات. من بعد نجيب نخويها بهذا الموس هذا ولا بالملعقة فقط تقدري تنحيها يعني بكل سهولة. البنات نتمنى انكم تجربوها، جد جد مفيدة. يعني خاصة اللي يكون عنده سعال قوي ولا عندك يعني الحلق تاعك يحرق، هذه الوصفة بربي ان شاء الله حتقضي لك على هذه الاعراض. كما قلت لكم نحكم هكا السكين تاعي ولا الموس، نحكم نفرغ هذاك القلب بهذا الشكل البنات. دائما نقول لكم اللي مش مشاركه في القناه شارك فضلا وليس امرا. ما تنسوش هذاك الجميل البنات به يطلع الفيديو تاعي لاكبر مشاهده وتستفاد منه سيدات الكريمات. راهو وقت البرتقال يا البنات، خذوا على بالكم يعني البرتقال مفيد جدا، معمر بالفيتامين سي، مفيد جدا يعني للصدر، مفيد جدا كما قلت لكم. نخبيو هذيك البرتقاله تاعنا بهذا الشكل، نحي هذاك اللب تاعها. وصفة سهلة وسريعة بمكونات جد بسيطة يا البنات في البيت، يعني توجديها بكل سهولة. كما راكم تشوفوا نخلي هذاك الجو يا البنات، نحي هذاك اللب ويقعد لي هذاك الجو بهذا الشكل. كما قلت لكم ما تنساوش هذاك الجامل البنات باه يطلع الفيديو تستفاد من السيدات الكريمات. ما تنسونيش في لي كومونتير البنات، وماذا بكم تقولوا لي من اي ولايه راكم تتبعوا فيا. نجيب هنا سنه تاع ثوم نقشرها كما راكم تشوفوا، نقطعه الى مكعبات تكون صغيره بهذا الشكل. وصفه سهله وسريعه وجد جد مفيده. يعني الليمون وعفوا البرتقال يعني فيه فيتامين سي كما قلت لكم، والثوم يعني مضاد حيوي بامتياز يا البنات. بعد ما قطعته لك مكعبات بهذا الشكل نحطه في قلب هذاك البرتقال تاعنا. ودركا نجيب المكون الثاني اللي هو الزنجبيل يا البنات. هنا عندي 10 غرامات، ولا تقدري ديري هكا قد صبعك يعني نص تاع الصبع تاعك. نقشره مليح، هذاك الزنجبيل يكون يعني جديد اخضر، نقشره ونقطعه حتى هو مكعبات كما راكم تشوفوا. بعد ما قشرته يا البنات نقطعه الى مكعبات صغيره كما قطعت الثوم تاعنا بهذا الشكل. ماذا بكم يا البنات يعني تدعموني، طلعوا القناه تاعي، راهي فيها اشياء مفيده جدا جدا تستفادوا منها. يعني فيها وصفات ما شاء الله بسيطه في متناول الجميع. بعد ما قطعت هذاك الزنجبيل الى مكعبات بهذا الشكل نزيد نحطوه في قلب البرتقاله تاعنا يا البنات بهذا الشكل. شوفوا يعني بهذا الشكل بعد ما حطيت الثوم والزنجبيل تاعنا في قلب البرتقال بهذا الشكل. دوكا واش نروح نجيب عندي العسل الحر البنات، العسل الحر نحط حوالي ملعقة الى ملعقتين عسل حر يا البنات. نخلطهم مليح، ندخل هذاك العسل مع هذاك الثوم والزنجبيل وهذاك العصير تاع البرتقال اللي خليناه في قلب البرتقال تاعنا. ندخلو مليح، نحطو الغطاء تاعنا يا البنات، نعاودو نغطيو هذاك البرتقال تاعنا بهذا الشكل ونحطوها لمدة ساعتين. نخلوها مدة ساعتين. بعد ما خليناها لمدة ساعتين البنات دركا واش نجيبو نديرو. شوفوا يعني كي طلقت هذاك العصير وتفاعل لنا هذاك الثوم تاعنا وهذاك الزنجبيل بهذه الطريقة. شوفوا الشكل تاعو
دوكا نحكم العصارة تاعنا تاع العصير البنات اللي عندنا في البيت. نحكم هذيك البرتقالة تاعنا ونعصروها بهذا الشكل البنات. نرحو كلش في العصارة تاعنا بهذا الشكل، بهذه الطريقة. شوفوا يعني حتى نخوي كل شيء بهذا الشكل يا البنات. نتحصلوا على هذا العصير. هذا العصير مفيد جدا يا البنات. نحطوه دركا في كاس تاعنا ولا في وعاء ونشربوه يا البنات. للكاس صغار تحطي 2 ملاعق، واحدة صباح واحدة عشية صغيرة، والكبار يعني هذا الكاس كومبلي يعني تشربيه في النهار. ان شاء الله اتمنى يعني نكون فدتكم وتستفادوا من هذه الوصفة، ونتمنى يعني ان يعني الشفاء لكل مريض ان شاء الله. كما راكم تشوفوا، شوفوا هذاك العصير 2 ملاعق صغار للاطفال البنات اقل اكثر من عامين، وللبالغين هذا الكاس تشربيه. والسلام عليكم ورحمة الله.